السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بالجميع. إذا نواصل التتمة ديال الفيديو السابق اللي كنا شفنا دابا في الفقرة ديال l'ensemble de définition d'une fonction numérique. Alors غادي نشوفو définition. دونك عندنا هنايا سواء f une fonction numérique. alors قبل ما نبداو شنو شفنا البارح كنا تكلمنا على واحد الحاجة مهمة وقلنا بلي انه اخر قلنا ما يمكنش لينا باغ اكزومبل مثلا حسبنا اف ديال 1 sur 2 جو بونس بقات لينا 3 sur 2 sur 0 ياك داكوغ. دونك هادي سا نيكزيست با في لي مات كار ما كنقدروش نقسمو على زيرو او بيان حتى في الغاسين ما يمكنش وسط من الغاسين هنايا يكون واحد لو نومبر نيجاتيف داكوغ. دونك هنايا خصني هادوك لي زيماج اللي نكالكوليهم هنا اف دو اكس خاص داك الريزولطا تكون كالكولابل يعني تكون كاينه ماشي تكون ما كايناش. كيفاش؟ alors soit f une fonction numérique d'une variable x réelle x. alors l'ensemble de définition de la fonction f notée générale ديما كنكتبوا d de f على حساب الا كانت f كنكتبوا d de f الا كانت g كنكتبوا d de g et l'ensemble de tous les nombres réels x pour lesquels f de x existe. بمعنى هذاك اللي كنحسبوه كاين. alors f de x, c'est-à-dire f de x est calculable. Cela signifie que x appartient de f équivaut à f de x appartient R. On écrit aussi t de f est égal à هادشي. واخا دونك هنا حتى لهنايا نقدروا ما تبانش لينا الصوره مزيان وهادشي زعما ديال الفهامه ديال لونسومبل دو ديفينيسيون. الوغ ناخذ اكزومبل ساهل ناخذ مثلا غير x plus 1. alors قلنا غادي نكالكولو ليماج ديال 0 بلس 1 دونك هي دونك غتعطينا في الاخر 1 اف دو 1 غتعطينا غاسين دو 2 اي انسي دو سويت. ما يمكنش ليا كيف ما قلنا نكالكولي اف ديال موان 1 داكوغ. وحنا ما يمكنش ليا نكالكولي اف ديال موان 2 ما يمكنش ليا نكالكولي اف ديال موان 3 اي انسي دو سويت. سي بون داكوغ. دونك خص هذاك اللي نكالكوليه هنايا يكون كالكولابل يعني يكون اكزيست كاين ماشي ما كاينش. هنا فين كنعرفوا الدومين دو ديفينيسيون. غادي ندوزو نيشان لي تكنيك او بيان نقولو ميثود. شنو هما الميثود اللي غادي نحتاجو هنايا؟ لي ميثود في لي فونكسيون عندنا التيب الاولاني الا كانت الاف دو اكس ايتيغال بي دو اكس. سافو دير كوا بي دو اكس؟ سافو دير بولينوم راه ديجا دوينا عليها هي كاع اللي كيتكتبوا سو هاد لا فورم هادي ا اي اكس اي. المهم اكس ان كاع هنايا واحد لا سوم مثلا ديال اللي دايرين بحال هكا. دونك باغ اكزومبل a0 plus a1x نورمالمون كيفاش خصها تكتب plus a2x كاري plus. دونك هاد الاف دو اكس الا كانت بولينوم نيشان كنقولوا دي دو اف ايت ايغال كوا ايت ايغال ار. سي بون. دابا الا كانت عندي اف دو اكس ايت ايغال بي دو اكس سور كيو دو اكس شنو كندير؟ شنو قلنا؟ خص المقام ما يكونش كيساوي لنا زيرو دونك خصو يكون نون نول. الوغ كنكتب دي دو اف est égal x appartient R tel que le q de x مالا différent de 0. صافي بون. الوغ نشوفو دابا حالة أخرى. دونك إلا كانت عندنا f de x est égal غاسين ديال p de x شنو خصو يكون في الغاسين؟ الوغ الغاسين شنو كنعرفو عليه؟ خصو يكون بوزيتيف. دونك كنكتب دي دو f est égal x appartient à R tel que le p de x supérieur ou égal à 0. دابا إلا كان عندنا بجوج يعني ال p de x و ال q de x فيه الغاسين يعني في المقام. alors f de x est égal p de x sur غاسين ديال q de x. هنا شنو كيتبدل ما بين هادي وما بين هادي؟ كتبدل حاجه وحده هو انه هنا ما غاديش خصو يكون بوزيتيف وخصو يكون ديفيرون دو زيرو. وهاد الجوج كنجمعوهم فاش x appartient à R tel que le q de x مالو خصو يكون supérieur strictement à 0 يعني في نفس الوقيته هو ديفيرون دو زيرو وفي نفس الوقيته راه supérieur. دونك هادشي اللي كتعني بجوج. دونك الا جمعت هادي مع هادي كتعطيني supérieur strictement. غادي ناخدو des exemples. alors ناخدو exemple الاولاني عندنا f de x هنا x carré moins 3x plus 2. دونك هادي كامله دونك ça se voit بلي ان دي فونكسيون بولينوم دو دوزيام دوغري.
Alors غنكتب d de f est égal r entre parenthèses f une fonction polynôme. هنا شنو عندنا؟ هنا عندنا الغاسين. داكوغ شنو قلنا على الغاسين؟ شنو خصو يكون؟ خصو يكون supérieur ou égal à 0. كنكتب x appartient à r tel que x moins 3 supérieur ou égal à 0. D'accord? Ça veut dire x appartient à r tel que هاد moins 3 دوز de l'autre côté. غتولي x supérieur à moins 3. Ça veut dire quoi? Ça veut dire بلي انه عندنا هنايا دونك ناخدو ها 0 ها 3 par exemple كاع لي نومبر اللي كبر من 3 بيان سور supérieur égal كيكون هاد هنايا fermé دونك من هنايا من 3 حتى بلس لانفيني. Ça veut dire d de f est égal quoi? Est égal 3 plus l'infini. ماشي بالضرورة نكتبو زعما هاد ماشي بالضرورة نرسمو هاد لا دغوات غرادوي ولكن بعض المرات كنقدروا نحتاجو باش نفهمو مزيان. سي بون. الوغ ناخدو اوتر اكزومبل دونك f de x égale x carré moins 10x plus 2 sur 2x moins 4. Donc هنا شنو عندنا هنايا؟ هنا عندنا donc 2x moins 4 donc عندنا dénominateur fonction rationnelle. هاد الفونكسيون راسيونيل شنو كنديرو؟ d de f est égal x appartient à r tel que 2x moins 4 ça تكون différent de 0 c'est-à-dire x appartient à r tel que 2x différent de 4 c'est-à-dire x appartient à r tel que هاد 2 كتهبط لتحت دونك شنو غتولي عندنا x différent de 4 sur 2 اللي هي 2. Ça veut dire quoi بلي انه x différent de 2 كاع لي نومبر اللي كاينين في r ما عدا هاد 2 هذا. الا بغينا نرسموها بحال رسمنا الفوق دونك كنقول ها عندنا هنا من موان لانفيني حتى بلس لانفيني هنا كاين 0 هنا باغ اكزومبل كاين 2 دونك هادشي كله ما عدا هذا دونك ça veut dire غادي نمشيو من موان لانفيني غنوقفو حتى لهنايا حتى ل 2 وعاوتاني نبداو من 2 حتى بلس لانفيني. وقت ما تكون عندنا x ديفيرون ديال واحد لو نومبر كناخدو d de f ديالنا هنا شنو غادي تكون moins l'infini 2 union 2 plus l'infini. En général شنو كتكون الا كانت عندنا x différent واحد لو نومبر a ça veut dire بلي ان هذه moins l'infini a union a plus l'infini نيشان. c'est bon. ناخدو autre exemple. Alors, f de x est égal x plus 5 sur racine de 2x plus 10. وبغينا نديرو دابا هنايا الدومين دو ديفينيسيون. دونك غادي نكتب d de f est égal x appartient à r tel que هنا شنو عندنا؟ عندنا الغاسين وغاسين فين كاين في الدينوميناتور سكيفي خص هادشي اللي وسط من الغاسين شنو خصو يكون supérieur strictement à 0. هادشي دابا اللي شفنا في ليكزومبل c'est-à-dire هنا x appartient à r tel que 2x supérieur à moins 10 x appartient à r tel que هاد 2 كتهبط لتحت بيان سور 2 الا هبطات لتحت غتولي moins 10 sur 2 ما كيتبدلش هاد السامبول دونك كتبقى لنا x supérieur strictement moins 10 sur 2 اللي هي moins 5. Ça veut dire quoi? Ça veut dire x كبر من واحد لو نومبر يعني من moins 5 حتى بلس لانفيني. لا ديفيرونس ما بين هاد ليكزومبل ما بين ليكزومبل الاولاني الفوق كانت 3 فيرمي وهنا غادي يكون اوفر دونك غادي نكتب d de f est égal moins 5 plus l'infini. C'est bon. دونك غادي ندوزو دابا الفيديو اللي غادي يجي من بعد غادي نتكلموا عليه نديرو اكزرسيس. اول اكزرسيس وغادي نشوفو فيه بزاف ديال لي زيكزامبل بزاف ديال الحوايج اللي غنشوفو في ليكزرسيس الجاي.